السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي، شنو أحوالكم؟ الصحة بخير إن شاء الله، ربي يدوم علينا نعمة الصحة. البنات جيتكم اليوم بهالكيكة الرخامية المزيانة برشا. في الحقيقة عرضتني على اليوتيوب، عجبتني الطريقة، حبيت نشاركها معاكم إن شاء الله. على كل حال تعجبكم، أما صدقوني في المنظر روعة وفي البنة أروع وأروع، مطعمها لا يوصف. بطبيعة الحال دخلت عليها أنا تعديلات، إن شاء الله على كل حال تطبقوها وتعجبكم. وتوا باش نوريها لكم بعد ما قصيتها باش تشوفوا المنظر متاعها من داخل ما شبه. وهذه البنات الكيكه متاعنا بعد ما قصيناها، شوفوا ما شبهها محليها، اللهم صل على النبي. ان شاء الله على كل حال تنال رضاكم، وتوا نبقيكم على خير. تتبعوا الفيديو وحده وحده. البنات لهنا باش ننطلقوا في تحضير الجاتو متاعنا. عندي لهنا 150 غرام سكر سمول حبيبات، معاهم كيس سكر فانيليا مقدار ملعقة أكل، ومعاهم 50 مليلتر زيت نباتي، ومعاهم 50 غرام زبدة. ماذا بينا تكون حيوانية، على خاطر مطعم الحيوانية أفضل برشا من المارغرين. ولهنا البنات عندي 50 غرام حليب بودر، راهو يعزز المطعم ياسر في الجاتو الحليب البودر وبنين برشا. توا البنات المكونات متاعنا هذه نركضوها بالركاز الكهربائي والا بالفوي مانويل. بسم الله. لهنا البنات بعد عملية الركض نضيف 3 حبات بيض. بسم الله. ونضيف علبة زبادي نكهة المشمش، اما انت تنجم تختار اي نكهة. بسم الله. وهذه علبة زبادي اخرى اما طبيعي ما هيش بالسكر. توا نعاودو نركضو المكونات متاعنا مرة اخرى بالباتور والا قلتلك بالمانيوال. بسم الله. البنات كملت عملية الركض كما تراو، حتىكش تحققت اللي السكر الكل ذاب، حبيبات السكر بكلها ذابت. مش لازم نركض لين يضاعف حجم البيض، راهو حاشي بالسكر يذوبوا هكاهو. توا البنات باش نبدا في اضافه المواد الناشفه اللي هي الدقيق الابيض. كما نراو لهنا عندي 400 غرام دقيق ابيض، 400 غرام دقيق ابيض اللي هو الفارينه. نخلتها بالمصفات، دخلت فيها الهواء. وعندي لهنا شويه ملح بين الاصابع لتعديل الطعم. وعندي لهنا كيس خميره مرطبات الوزن متاعو 10 غرامات. توا البنات نحرك المواد الناشفه بالكدا مع بعضهم لين الخميره تتداخل مع الدقيق الابيض باش نتحصل على نتيجه مثاليه من بعد، والجاتو نتاعي يجي منفج من الجهات الكل. خاطر كان تقعد الخميره في جهه واحده ينفج من جهه هاكي والاخرى يبقى مفشوش. توا البنات نسكب الدقيق الابيض نتاعي بسم الله في مزيج السوائل. كالعاده لهنا نجم نستعمل الفوي مانيال والا الركاز الكهربائي، نفس النتيجه نتحصل عليها. نبدا من الاول البنات نحرك المكونات بالملعقه باش كي نستعمل الباتور معناها الغبره نتاع الفارينه ما تطيرش. نسهل العمليه بالملعقه. وتوا البنات نبدا بالباتور. بسم الله. لهنا البنات ركضتهم تقريبا 3 دقائق. هاكم تراو في الملمس والتكستور نتاع الجاتو نتاعنا كيفاش هابط اوريبون. هذه هي النتيجه اللي حاجتنا بها. توا البنات نقسم المزيج نتاعي النصفين متقايسين. بسم الله. نراو ما شاء الله هذا هو اللي حاجتنا به، النتيجه نتاع ركض المكونات.
لهنا عندي 150 غرام كاكاو باش نضيفهم للنصف الاول نتاع المزيج نتاع الجاتو. بسم الله. هذا كاكاو مر غير محلى. بطبيعه الحال لهنا باش يولي الملمس نتاع الجزء هذايا ما هواش نفسه نتاع الجزء الابيض. هذاك علاش باش نزيدو ملعقه حليب نتاع اكل. بسم الله. تسهل لي الركض نتاع الكاكاو مع الجاتو ويرجع بنفس الملمس نتاع الجاتو الابيض. توا نبدا نحرك في المكونات نتاعي كالعاده من الاول بالملعقه باش ما يطيرش الكاكاو. من بعد نرجع بالباتور. بسم الله. توا البنات نبداو بالباتور. ها هو البنات كالعاده تراو بالكدا الجاتو وشوكولا هابط اون ريبون معناها مخدوم في حقه بالكدا. لهنا البنات خديت مول بيريكس دهنته بشويه زيت ورشيته بشويه دقيق ابيض وبديت نطبق في الكيك في المول. هاكم تراو كيفاش نحط فيه كيما الرقعه الشطرنجيه. ملعقه فاني ملعقه شوكولا ملعقه فاني ملعقه شوكولا. هاكم تراو فيها الطريقه مبسطه حتى تكمل كامل الكميه. هاكم كملت الوجه الاول نرجع نحط الوجه الثاني بطريقه شطرنجيه. ياسر البنات منظرها ابهرني انا بصراحه وتجي حاجه في قمه الروعه. هذه النتيجه اللي تحصلت عليها. توا باش نستعمل الخله هذه نتاع الاسياخ ونمشي بها في الاتجاه هذايا هكا. بسم الله. وفي الاتجاه المعاكس حتى باش تعطينا هكا الشكل نتاع الرخام. توا كيف في الاتجاه الثاني هكا. بسم الله. وهكاكا وتكون جاهزه معنا الكيكه باش نطيبوها في الفرن على 180 درجه بين 30 و 35 دقيقه من زمان بحول الله تحضر. بالطبيعه نسخنوا الفرن تاعنا من فوق من اللوطه ومن بعد نطفيو الشوايه باش وجه الكيك ما يتحرقش وينفج وياخذ راحته في الطياب. لهنا البنات الكيكه نتاعنا حضرت والا الجاتو هذايا المنزلي حضر. شوفوا اللهم صل على النبي ما شب ومحلاه قداش نفج وخفيف ريشه. توا البنات مازال سخون الكيك نتاعنا. كيفاش تاكدت اللي هو طاب؟ بالطبيعه دخلت فيه الخله هذه نتاع الاسنان. شوفها تخرج شايحه ونظيفه معناها طايب على كيف. توا البنات باش نحاول نثقبوا بهذه اضافه. هذه راه انا كي تفرجت فيه هذا في الفيديو ما فماش المرحله هذه اللي باش نقوم بها انا توا. معناها اللي يحب يستغنى عليها يستغنى. ولهنا البنات عندي عسل معناها شحور طايب خفيف على الاخر كما تراو باش نسقي بيه الكيكه نتاعي باش تولي مولوز وطريه بالكدا. بسم الله. راهو بارد هذايا ما هوش سخون. الكيكه سخونه اما الشحور والا العسل بارد. وهكا البنات تحضر معنا الكيكه. ان شاء الله تكون عجبتكم ونالت رضاكم. وكان عجبكم الفيديو طريقه العرض نقترح عليكم باش تشتركوا في القناه ويرحم والديكم وبارك الله فيكم. وتوا البنات باش نخلي الكيكه نتاعي ترتاح على قليله سويعتين من زمان كما تراو هكا ونبدا في القصان نتاعها ما تتقصش وهي سخونه. توا البنات بعد ما ارتاحت الكيكه نتاعنا والا الجاتو باش نبداو في القصان نتاعها. بسم الله. ناخذ نقسمها هكا في الوسط. من الاول البنات قسمتها في نصين بعدها دورت البلاطوز تقسمتها في نصين اخرين
وبعد أرباع لين خرجت معايا مربعات هيك مكعبات. شوف غاديكا وريتك الطراوة متاعها أغسر ما شاء الله مولوز وطرية على كيفك ومنظرها قداش شباب. اللهم صل على النبي. على كل حال هذا اقتراح اليوم وهذه كيكة اليوم وإن شاء الله تكون عجبتكم. واللي وصل معايا لهنا ما ينسانيش في الاشتراك في القناة وفي اللي لايك وبارك الله فيكم ويرحم والديكم. باقيكم توا على خير في أمان الله. باي باي.